قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.